FM، الكلمة ليك. كان ناخذ التحليل نتاعك نمشوا فيه، حتى raisonnement par l'absurde، النهضة والنداء يعملوا اغلبيه. توا يعملوا. اي، وعام 2019 ما ينجموش يعملوا اغلبيه؟ انا لا اعتقد. النهضة باش يكون عندها موقعها، لكن القوى الحدثية والوسطية باش يتغير المشهد. Cap FM، الكلمة ليك.